أهلا بكم مشاهدينا ومستمعينا إلى الجزء الثاني من برنامج بالأول. في وقت تتعاظم فيه الضغوط الداخلية والخارجية على لبنان تبرز ملفات تتعلق بحق اللبنانيين في العدالة والتمثيل السياسي. مسألة تعيين المحققين العدليين للجرائم السياسية تعكس مدى جدية الدولة في إعادة لبنان إلى واقع الدول التي تمتثل لمتطلبات العدالة ومحاسبة المسؤولين عن الجرائم السياسية التي شكلت قمة القمع والاعتداء على الحريات. أما اقتراع اللبنانيين غير المقيمين فيطرح سؤالا جوهريا حول قدرة القانون والدولة على احترام حقوق جميع المواطنين وتوزيع النفوذ السياسي بشكل عادل بعيدا عن الترهيب وانتقائية مناقشة القوانين. طبعا في هذا الجزء من البرنامج يسرني أن أستضيف الأستاذ الجامعي الأستاذ زياد عبد الصمد. أهلا وسهلا فيك، شرفت. أهلا، مساء الخير. وستنضم لنا طبعا السيدة رشا سليم الأمير شقيقة لقمان سليم. تنحكي عن موضوع طبعا التعيينات بالمحققين العدليين، وهي مهمة جدا في يعني على الطريق إلى الكشف عن جرائم إقفال بقى هالملفات العيال الناسفة. وبذكركم مشاهدينا ومستمعينا أنه يمكنكم متابعتنا عبر أثير صوت لبنان، صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي وشاشة VDL24. أهلا وسهلا فيك عن جديد أستاذ زياد عبد الصمد، شرفت طبعا بصوت لبنان كالعادة. أهلا فيك، شكرا لك. بدنا نحن اليوم هذا الجزء من الحلقة يعني طبعا أسهبنا كتير بموضوع غزة وانعكاسها على لبنان وحزب الله والسلاح، ورح نركز بهذا الجزء على موضوع طبعا انتخابات اللبنانيين غير المقيمين وموضوع تعيين المحققين العدليين قديش حقيقة رح يفتح الطريق أمام تحقيق العدالة بلبنان. خليني أقول، ولكن قبل قراءتك شوي بالمشهد العام يلي عم نشوفه من حماس وصولا إلى المصيلح اليوم صباحا أو فجرا، طبعا وصولا إلى حزب الله. أول شيء شكرا للاستضافة وتحية لك ولمستمعينا. أهلا وسهلا. أنا بدي يعني إذا بدي أمرق شوي من غزة لأوصل للمصيلح وللبنان بدي أعبر من الشام ومن سوريا أيضا. صحيح، لأنه كمان الأسبوع الماضي أو امبارح يعني شهد تطور بتصور غير قليل الأهمية، وفي إشارات ورسائل كتير مهمة يجب أن نتلقفها ونبني عليها. طبعا يعني اللي صار بغزة خطوة مهمة جدا باتجاه تحقيق السلام في المنطقة يلي صار له أكتر من 80 سنة مهدد ومش عم نقدر نوصل لحل. وما لازم نشوف بالآخر ما جرى بغزة بدون ما نطلع على المشهد العالمي ككل. يعني بدءا من جلسة الجمعية العامة للأمم المتحدة التي اعترف فيها أكثر من 150 دولة بالعالم بالدولة الفلسطينية المستقلة، وبالتالي بحق الشعب الفلسطيني بتقرير مصيره في دولته المستقلة. أيضا المشهد عبر العالم وخاصة في أوروبا وفي أمريكا المظاهرات الاحتجاجية والتضامنية مع القضية الفلسطينية نجد حطتها على الأولوية، ويلي كانت مش بس عم بتعبر عن تضامن مع الشعب الفلسطيني إنما أيضا عم بتعبر عن رفض للانتهاكات للقوانين الدولية. وهون بحب مرة هيك فكرة كتير صغيرة إنه المدخل لكل هذا الموقف عن طرح القانون الدولي هو قرار الاستشاري لمحكمة العدل الدولية الذي صدر أيام ولاية الرئيس نواف سلام عندما كان رئيسا لها. بالتالي هو اللي فتح المجال أمام اعتبار أنه الوجود الإسرائيلي في فلسطين هو وجود غير شرعي، هو احتلال، وبالتالي التعاطي معه هو بمثابة مساهمة في الجريمة. هيدي أولا. وثانيا استفاض بشرح ما يعني الإبادة الجماعية، وبالتالي اعتبر ما يجري هو إبادة جماعية. هيدا فتح المجال أمام
المقرر الخاص فرانشيسكا ألبانيز لموضوع فلسطين، يلي عملت تقرير الشهير الذي كان له تداعيات كتير خطيرة. فإذا في مشهد عالمي اتغير فيما يتعلق مع القضية الفلسطينية ومع إسرائيل، دفع بالنهاية انه يصير في ضغط امريكي هائل على نتنياهو وحكومته انه خلص ما بقى فينا نتحمل اكثر من هيك. زيد عليهم الموقف العربي اللي كان متمسك انه احنا مستعدين نروح باتجاه السلام، ولكن ما فينا نتجاوز حق الشعب الفلسطيني. فإذا أنا برأيي أنه في المشهد ما يجري الآن بغزة، طبعا صمود الشعب الفلسطيني واستمراره والمآسي اللي واجهها وإلى آخره، كله سوى هولي عوامل تضافرت لحتى وصلنا لحد هون، لحتى نقول طبعا هيدي خطوة أولى، إنما يعني بعد في كتير خطوات وتحديات وصعوبات. ما زال في السلطة مجنون اسمه نتنياهو وحكومته، وما حدا يعرف بالآخر كيف بدها تكون ردود فعله أو مدى التزامه في هذا الأمر. وطبعا بلش اليوم يعني يتخطى الاتفاق الموضوع متوقع للأسرة وهيك. هلا يعني متوقع يعني ما حدا متفاجئ منه ومن تحالفه بالسلطة، رغم المعارضة اللي موجودة بقلب بقلب إسرائيل. ولكن أيضا من الناحية الثانية كمان بدنا نشوف كيف بده يكون أداء حماس وأداء السلطة الوطنية الفلسطينية. يعني حماس أيضا سوف تلتزم، حماس بدها تتمسك أو بدها توافق إنه تتنازل، لأن يعني كمان حماس عن شو بعد بدها تتنازل؟ انه بالاخر ما بدها تكون جزء من الصوره بقطاع غزه، بدها توافق والى اخره. هول كلهم سوا. فاذا شكل من اشكال التحديات اللي بعدنا عم نواجهها. هيدا المشهد العام، وهيدا المشهد له أكيد تداعيات علينا، لأنه إذا كان نتنياهو ما رح يقدر يخرق الاتفاق لأنه في ضغط أمريكي هائل وفي رغبة أمريكية بأنه يتنفذ، وفي ضغط عربي هائل وفي رغبة عربية، لأنه هلأ في قمة بدها تصير بالقاهرة وكل العرب موجودين، والعرب رح يشاركوا بقوة عسكرية لضبط الأمر وإلى آخره. وبالتالي ساعتها نتنياهو بده يلاقي تنفيسي بمحل تاني، وهيدا التنفيسي بمحل التاني ممكن تكون على إيران، ممكن تكون على لبنان، وهيدا يعني من قبيل التحليل وفي إجماع. كانوا عم بيقولوا إنه في إشارات بعتها نتنياهو عبر بوتين بتقول لإيران إنه أنا ما عندي نية صاعد، وانه بدنا نلاقي حلول بالمستقبل القريب. بس بتضل الاحتمالات واردة. نحن عم نقول انه شو ممكن تداعياته. وبالتالي هو اذا كان ما بده يصعد مع ايران، وبالتالي ممكن يكون عنده رغبة انه يصعد مع ذراع ايران بلبنان مثلا. فلذلك يعني في تبعات، بس هيدي في عبر لازم الواحد ياخدها. اول شيء، اهم شيء بالنسبه لنا هو انه نرجع نعيد الاعتبار للقوانين الدوليه، لانه بالاخر اللي ساهم بكل هذا الحراك العالمي الداعم للقضية الفلسطينية هو التمسك بالقانون الدولي، وبالتالي الدبلوماسية الدولية اللي ممكن تلعب دور. وبالتالي حل المشكلة اللبنانية لن يتم إلا من خلال التمسك بالقانون الدولي، رغم أنه نحن بنعرف أنه في خروقات كتير وفي رغبة بعدم احترامه، في إمعان بعدم احترامه. ولكن أيضا الدبلوماسية الدولية يلي عم بيحاول لبنان جاهدا، الحكم الراهن في لبنان عم بيحاول انه يلعب دور في اطار العلاقات الدولية ويفعل الدبلوماسية من اجل ايجاد حل عادل لهذا الموضوع. وبالتالي الداخل اللبناني لازم يكون منسجم مع هذه الرؤية وهذا التطلع. اذا ما لازم يكون في ولا طرف من الاطراف عم بيحاول انه يعني لا زال حتى الان يتصرف وكأنه لبنان ساحة من الساحات وليس دولة مستقلة ذات سيادة، وبالتالي يحاول يتجاوز الأطر الرسمية وأطر مؤسسات الدولة. هيدا يعني الدرس اللي ممكن الواحد ياخده الأول من غزة. والمصايلة هيدي وحدة من الرسائل التصعيدية يلي عم بيحاول الإسرائيلي يقولها للبنان، إنه نحن بالنهاية لن نسمح طالما هناك سلاح خارج إطار الدولة، وطالما هناك بعد بأطراف سياسية في لبنان تعتنق خطاب إنه لبنان ساحة وجزء من محور إقليمي،
وبالتالي نحن سنستمر إذا أنتم مش قدرانين داخليا تعالجوا هذا الموضوع، نحن سنساهم بمعالجته. كيف قريت كلام رئيس الجمهورية اليوم تعليقا على هذا؟ هلا أنا بتصور إنه يعني رئيس الجمهورية عم يقرأ شوي شو عم بيصير بالتطورات الدولية، كان مؤخرا بنيويورك أيضا، ومقابلاته السريعة اللي صارت على هامش الجمعية العامة للأمم المتحدة، وقراءته للتطورات اللي صارت بغزة وسرعة تنفيذ الاتفاق بغزة والضغط الأمريكي على هذا الموضوع. أنا بتصور أنه رئيس الجمهورية عم بيحاول أيضا يقول أنه نحن بلبنان كمان في عنا دولة سيدة، ونحن بحاجة بالنهاية إلى أنه نلتزم بالاتفاقيات اللي عملناها. طبعا في إدانة لإسرائيل، لأنه مش هذا الأسلوب اللي ممكن يوصل بالآخر إلى سلام، بس أيضا في بين الأسطر إيحاء واضح جدا أنه لازم كل الأطراف اللبنانية تنضوي تحت كنف الدولة، وبالتالي تحترم سيادة الدولة. سيادة الدولة وإلا نحن التاليين. نعم، وإلا نحن التاليين طبعا، يعني لأنه يعني كانت واضحة بتغيير. أنا برأيي عم يقرأ رسائل صح، وعم بحاول يعبر عنها بطريقته الدبلوماسية المعهودة، ماشي الحال. بس إنه أنا برأيي كل الأطراف السياسية اللبنانية مدركة تماما المخاطر المحدقة بهذا البلد والتحديات اللي عم بيشوفها هذا البلد. وللأسف إنه هيدي يعني السلطة السياسية بلبنان بدءا من خطاب القسم مرورا بالبيان الوزاري رايحة بالاتجاه الصحيح، ولكن في أطراف مؤثرة بالداخل اللبناني لا زالت حتى الآن متمسكة بدورة بمواقفها السياسية بدون ما تاخد بعين الاعتبار كل التحولات اللي عم بتصير دوليا وإقليميا ووطنيا. هيدا الأطراف المؤثرة يعني ماضي اتفاق، يعني شو بدون ما تاخد بعين الاعتبار وموافقة على القسم وعلى البيان الوزاري وعلى كل شيء، يعني ما فيها تجي تقول هيك. فيها يعني تجي تقول هيك، لأنه بالآخر خليني أقول إنه نحن عم نحكي عن حزب الله طبعا، وبالتالي خليني أقول إنه أولا حرب المشاغلة اللي كان معظم اللبنانيين عم بيقولوا إنه هيدي نحن لا شأن لنا بها، لأنه عمليا لو كان فعلا إنه بدنا نعمل حرب مشاغلة لحتى نخفف عن غزة وننقذ الشعب الفلسطيني، كان ممكن الشعب اللبناني يلي سابقا لعب دور بإطار دعم القضية الفلسطينية ولكن ما كان في حدا عنده قناعة أنه ما يقوم به حزب الله في جنوب لبنان مع إسرائيل يساهم في تخفيف الضغط أولا، ولكن يورط الدولة اللبنانية في حرب لا شأن له بها. صحيح. لذلك هيدي أولا، والإمعان والإصرار والتمسك برأيه دون موافقة معظم اللبنانيين أو أغلبية اللبنانيين بهذا المحل وصل لحديت هون. وبالتالي الكل بيعرف أنه الاتفاقية التي هو الذي فاوض عليها من خلال الأخ الأكبر الأستاذ نبيه بري مع الأمريكي مباشرة من دون المرور من أي سلطة رسمية لبنانية، الكل بيعرف انه هيدي كانت اتفاقية اذعان، لانه بهيدي الاتفاقية واضح جدا انه في بنود الى علاقة باتفاقيات دولية بقرارات دولية والى علاقة بتسليم سلاح والى علاقة بسماح لإسرائيل ان تقوم بما تقوم به الان والى ما تراه مناسبا. وبالتالي هيدي اتفاقية الاذعان اللي هو وافق عليها، ومش صحيح انه ما في شيء ممضي أو ممضي والى آخره، لأنه هيدي صحيح أنه ما في اتفاقية موقعة، ولكن هذه الاتفاقية مرأت على الحكومة والحكومة وافقت عليها بالإجماع، وبالتالي ألزم الدولة اللبنانية في هذه الاتفاقية. لذلك لبنان لازم يكون ملتزم بالحد الأدنى. هلا هيدا لا يبرئ ساحة إسرائيل بالمطلق، لأنه إسرائيل ما لازم اثنين يختلفوا أنه دولة خارجة عن القانون ودولة يعني تمارس شتى أنواع الإجرام وإلى آخره، بس إنه نحن بالنهاية عم نقدم لك كل المبررات لحتى تقوم بهذا الإجرام. فإذا هيدا إذا بدك المشهد. بس أنا من ضمن هيدا المشهد في إشارات كتير منيحة صارت الأسبوع امبارح نهار السبت بزيارة وزير خارجية سوريا إلى لبنان، وأنا برأيي هيدي مسألة لازم نتوقف عندها، ولازم نشوف شو معانيها، ولازم نشوف شو التزامات لبنان بهذا المحل. يعني إذا قلنا نحن أنه فتنا بمرحلة إعادة ترتيب العلاقات السورية اللبنانية، هذه مسألة مهمة تاريخيا. كان
في خلل بالعلاقة بين سوريا وبين لبنان. صحيح انه الشقيقة سوريا، بس ولكن النظام السلطة السورية اللي كانت تقمع شعبها كانت ايضا تمارس شكل من اشكال الهيمنة على لبنان. اليوم جاي سلطة بغض النظر عن موقفنا منها عم بتقول نحن بدنا نصوب هاي العلاقة وتعالوا لحتى يعني اقتنعت امبارح بالكلام، يعني قصدي أنا الممارسات مقنع، اقتنعت بالكلام وأتمنى أن تكون الممارسة مطابقة لهذا الكلام. وهون أنا بقدر أقول شغلتين. الشغلة الأولى، الممارسة إذا كانت السلطة السورية الانتقالية على قناعة بأنه هذا الكلام هو لمصلحة البلدين وبالتالي ستمارس وفقا لما قالت بما جاءت به، أو لن يكون بمقدور هذه السلطة يلي بعدها لحد هلأ عم بتحاول تستلم وتبسط نفوذها على كل الأراضي السورية وتبسط سيادتها، ربما لن يكون بمقدورها الالتزام بكل هذه الاتفاقيات. ووحدة منهم ولعل أهم هو الحدود، ضبط الحدود بين لبنان وبين سوريا. بس هيدي مصلحتها العليا لها، يعني ممكن يعني هيدي أولوية بدها تكون بالنسبة لسوريا ضبط الحدود. إنه في كتير بعد لحد هلا صعوبات وتحديات تواجه السلطة الحالية الانتقالية في سوريا، لأنه في فصائل صحيح جزء من التحالف ولكن قد بالآخر لا توافق على كل ما يأتي به الرئيس وتعبر عن اختلافاتها. في بعد كمان قوى مسلحة موجودة لا يسيطر عليها أو يسيطر عليها بشكل خفيف. وبنفس الوقت أيضا في عنده مشاكل مع الجنوب وعنده مشاكل مع الشمال الشرق وفي عنده مشاكل مع الساحل. فإذا يعني هيدي سلطة انتقالية لازالت حتى الآن لم تستكمل سيطرتها وهيمنتها على كامل الأراضي. فإذا أنا عم أقول إنه هول العاملين ممكن يكونوا هن سبب عدم الالتزام بهذا الخطاب، ولكن بشكل عام هذا الخطاب وهذا الالتزام إيجابي ولمصلحة البلدين، إن كان على مستوى ترتيب العلاقة، ووحدة منهم هي إلغاء المجلس الأعلى والتمسك بالدبلوماسية، وصوله من خلال مطار بيروت، واتباعه كل المسلك الدبلوماسي من خلال رئيس الجمهورية، رئيس الحكومة، أول شيء وزارة الخارجية وبعدين إلى آخره. فإذا كلهم سوا هولي مؤشرات إيجابية بتقول إنه في نية جدية بإطار التعاطي الإيجابي مع لبنان. موضوع الحدود وترسيم الحدود، رغم انه في بعض القضايا العالقة واللي الطرفين شايفين انه في صعوبات ان كان مزارع شبعة او بالحدود البحرية، بس اقله بالحدود البرية فينا نبلش يعني الامور اللي بتشكل خطر مباشر. خلينا نكون لانه في طرف ثالث، يعني لانه في طرف اسرائيلي هونيكي وفي طرف قبرصي هونيكي، وبالتالي بدها مفاوضات متعددة الاطراف باطار الامم المتحدة. فلذلك هذه ممكن تكون بالوقت الحاضر مؤجل. بس فينا نبلش من بكرة نحكي على ترسيم الحدود اللبنانية ونعالج أزمة تاريخية. موضوع الموقوفين وتبادل الموقوفين التعاون القضائي. وانا بتصور انه لما يجي وزير العدل مع وزير الخارجيه ووزير العدل اللبناني يكون مشارك بجانب من اللقاءات، معناته بلشوا يحطوا على السكه القطار بشكل سليم، انه تعالوا لحتى نشوف كيف بشكل عدلي يعني قانوني نقدر نعالج هاي الملفات الصعبه. ولبنان عنده وضوح. يعني نحن بموضوع الموقوفين في عنا كاتيجوريز، في عنا فئات، فئه محكومين ومجرمين، فئة محكومين بجنح، في فئة موقوفين لم يحاكموا بعد، في إلى آخره. وبالتالي بنعمل نوع من المخارج القانونية وبنشوف كيف تتعالج، بالوقت اللي كمان وزير العدل السوري لازم يشوف من المسؤول عن الاغتيالات وبالتالي ما وضع الموقوفين. طلب منه هذا الشيء. بتعتقد هاي المهمة رح تكون يعني موضوعة؟ هلا هيدي مهمة صعبة. شفناها استبقى وزير العدل، عين محققين عدليين، أصلا هو ملزم إنه يحقق بالفراغات. بالنسبة للسوريين هيدي مهمة صعبة، لأنه كانوا هن عم بيقولوا تعالوا لحتنطوا الملف، لأنه هن شايفين قديش هو شائك وصعب. بس إنه بالنهاية في شيء لازم ينعمل. يعني ما ممكن تستتب هذه العلاقة بدون. أنا بس خليني أقول شغلة، نحن كنا عم نقول إنه بدون عدالة يعني محاسبة لا يمكن أن تبنى ثقة. شغلتين. أول شيء الردع أمام
التمادي في الانتهاكات لن يكون إلا من خلال العدالة. يعني تطبيق العدالة ومحاسبة المرتكبين والمسؤولين عن الجرائم والجانية والجنات. وبالتالي هيدا هو الأداة الرادعة الأنجع بمواجهة الجريمة أو بمواجهة التمادي في الجريمة. هي شغلة. بس الشغلة الثانية، لا تبنى ثقة بين الشعب والسلطة إلا إذا كان في عدالة وإلا إذا كان في محاسبة. والأهم أنه لن تبنى الثقة بين الدولة اللبنانية ومحيطها الإقليمي والدولي إلا إذا قامت على فكرة العدالة. وبالتالي العدالة لازالت ناقصة بلبنان من وقت اللي طوينا صفحة الحرب الأهلية حتى الآن. خلينا نقول أنه نحن هلأ في عنا جرائم موصوفة. صحيح. وهيدي الجرائم وحيلت الى المجلس جرائم على المجلس العدلي. صحيح. هيدي الجرائم الموصوفه يلي لازم ترجع تتحرك من هلا، لانه بما انها احيلت على المجلس العدلي فاذا لا زالت ماشي. لا تخضع للإعفاء مرور الوقت. مش الإعفاء، شو بسموها؟ مرور الوقت. وبالتالي هاي خطوة مهمة جدا. أول شيء لإعادة بناء الثقة بين الدولة والمجتمع، وإعادة بناء الثقة بين الدولة والمجتمع الدولي، وبالتالي ردع كل من تسوله نفسه. لأنه لحد امبارح يعني الأمان سليم من 3 سنين، يعني لحد امبارح بعد لحد تلا المجرم يتمادى. ست رشا سليم الأمير، أهلا وسهلا فيكي. صباح الخير. صباح الخير. إنه نهار صعب نحكي فيه عن العدالة بصراحة بعد القصف اللي صار ليلا فجرا بصيدا وبالصيلح. صحيح. نحن عم نحكي اشياء نظريه والناس همومها يمكن بمحل تاني. صحيح. ولكن يعني كله ست رشا، خاصة العدالة مربوطة بكل شيء. خليني أسألك عن خطوة تعيين محققين عدليين بقضايا الجرائم السياسية. حضرتكم أنشأتوا تجمع لأهالي ضحايا الاغتيالات السياسية. اليوم هل بتشعري انه صار في امل انه تنكشف هذه الامور، خاصة مثل ما عم بيقول استاذ زياد عبد الصمد انه لقمان سليم امبارح تم اغتياله، مش انه من القضايا اللي مرق عليها 30 و40 سنة او 50 سنة. صحيح. امبارح يعني من 5 سنين للأسف. نحن بنقيس الزمن ببلادنا البطيئة المغلوب على أمرها كل 5 سنين ب5 سنين. يعني في مواضيع ملفات بيود وزير العدل يرجع يفتحها عمرها 40 سنة. فأول شيء لازم نشرح للناس شو هو هذا القرار. هو قرار بده يوافق عليه مجلس الوزراء أو وافق عليه، ورح يتم نقاشه مع المحققين العدليين ومع المجلس القضاء الأعلى. وأنا ماني محامية، بس في آلية لتفعيل هذا القرار الشجاع. يعني أولا لازم نعرف أنه هذا قرار شجاع وغير مسبوق، وبده تفعيل، بده يعني خطة طريق. وهي الخطة أنه لازم نشتغل كلنا إذا بنعتبر أنه هذا البلد بيعنينا، وانه القضاء شغله اساسيه. هو الورشه يمكن الاساسيه بعد ورشه الاعمار، انه كلنا لازم نتعاضد وما نطعن بهيك قرار. ما نقول انه العداله مستحيله بالعالم، لا، العداله ممكنه طالما في اراده، وفي اراده سياسيه، واليوم هالاراده عم بتبرعم. فلازم نحيي هيدا برعم القرار ونقول انه نحن ماشيين معه. وطبعا مؤسستنا اللي اسمها منارة العدل اللي عم بتحاول تجمع كل هالدموع وكل هالبكي وكل هالاغتيال وتجرب تلاقي له فحوى غير العفو العام. هيدي فكرتنا الأساسية، انه لا، العدالة البشرية ممكنة إذا كلنا اشتغلنا وتعاضدنا. ويعني طبعا بدي حي الوزير اللي فتح لنا الطريق، انه اليوم انه هو عم بيستنهض القضاة، عم بيجرب يحط لبنة أولى لبناء هذا الشيء. صحيح. طيب ست رشا، يعني حضرتك بالنسبة للتحقيق وين صرنا اليوم بالنسبة للقمان سليم؟ عم نتقدم.
بتعرفي انه قضية لقمان قضية كبيرة واستهلكت لحد هلا 5 قضاة. نحن شهيتنا واسعة على العدالة، يعني مونيكا وأنا واللي عم بيشتغلوا معنا المحامين موسى خوري وديالا شحادة عم نشتغل كل يوم. وبتمنى انه هالشي يكون يعني مثل ما اللبنانيين بيقوموا كل يوم على اشغالهم، يتركوا كل يوم 3-4 دقائق للتفكير انه هل بدكم انه بلدكم يكون بلد الاغتيال السياسي؟ انه وهيك تستسلموا وتقولوا انه لا، انه ما في شيء، انه طالما القرار السياسي مش مأخوذ ما رح نوصل لنتيجه. انه كل يوم يقوموا يفكروا واذا بدك يدفشوا معنا بهالاتجاه، انه التحقيق سري مثل ما بتعرفي. صحيح. وما لي اي صلاحيه انه احكي وين صرنا، بس اليوم لحسن الحظ عندنا قاضيه قبضايه السيده رولا سفير، بدي حييها كمان، عم بتجرب تشتغل. ولكن هذا البلد مدمر مثل ما بتعرفي، انه عاش 50 سنة من الحروب ولا بل أكثر من 50 سنة. فهذا البلد المدمر اللي هو بالآخر شاكلة بلد، إنه ما في شيء، إداراته فعلا متحللة، إنه هو بحالة هذا البلد إنه مش الحق على القاضي ولا الحق على الوزير ولا عليك ولا علينا، انه فرغوه من كل قواه الحيه. والقضاء هو الورشه الاساسيه، هو المكان اللي لازم نحييه. انه هاي القاضيه قاضيتنا اللي عم بتجرب تشتغل بحاجه لتعاضد، لشغل، لمتابعه، انه بدك امكانيات بشريه وماليه. فانا بفتكر انه لازم ينعلن باسرع وقت حاله طوارئ، انه لبناء هالدولة، لتنظيفها، لإعادة إحيائها. هي بغرفة عناية فائقة هالدولة، ما فينا نجي نقول وين الدولة، ما الدولة كل اللي اليوم بالحكم اجتهدوا لتدميرها. فآن الأوان إنه نعطيها دفع، إنه كلنا مش نقول إيه ما رح يعملوا شيء، ما رح نوصل. أنا ضد اليأس ممنوع بقاموسي. أنا مع مطالبة بالمستحيل، وهذا الشيء عم نعمله بملف لقمان. وسنصل اليوم بزمن تكنولوجي عالي، القاتل معروف، يكفي انه يعطونا الكاميرات. انه مثلا قتلة جوب الجاني معروفين، في فيلم عرضوه على التلفزيون. انه قتل اليوم مع الداتا مع الكاميرات، انه شو هو لغز مين قتل لقمان، معروفين بالاسم. يعني لازم هاللي بيعرفوا يتفضلوا يروحوا عند القاضي وبيقولوا له شو في عنده. يعني نحن بنتأمل انه هذا الموضوع اليوم صار في امكانية له، لأن الظروف تغيرت والعمل القضاء تغير، والقضاء عم بينفض الغبار عنه وعم بيقول انه لا انا بدي اوقف. ملف المرفأ كمان، يعني نحن عنا امل كبير انه نتوصل لنتيجة بهذا الموضوع، لانه كمان ذاكرة جماعية. وما ننسى كم قضية، يعني اذا نحن بنطلع على الاسماء ورجعنا استعدنا بهيدي اللائحة يلي أسماء الأشخاص يلي قتلت واغتيلت سياسيا، يعني كانت شغلة كتير كبيرة. ست رشا سليم، يا ريت بتضلك معنا بس أنا والأستاذ زياد عبد الصمد بدنا ننتقل إلى موضوع آخر، ولكن كمان بدنا منك تشاركينا بهذا الموضوع. تفضلي. بدنا ننتقل لموضوع الانتخابات النيابية. نعم. طيب، أول شيء تحية للست رشا، أكيد اشتقنا لها. موضوع الانتخابات النيابية في ضروري نرجع نذكر بكل المواقف اللي طلعت، وآخرها أنه أنا على رأيي للرئيس نبيه بري ما بتزحزح، يروحوا دبروا حالكم هيدا القانون الموجود. هيدا القانون أول شيء خليني أنا بدي أقول وجهة نظري بموضوع أساسي. أول شيء الانتخابات النيابية يجب أن تكون دورية. أوكي. دورية الانتخابات إلى كمان معاني ومفاعيل كثيرة. أول شيء كنا عم نحكي على المحاسبة والعدالة. صحيح. واحدة من أهم أدوات المحاسبة هي الانتخابات، والمحاسبة أيضا لازم تكون بصورة دورية. يعني دائما لازم نرجع نتأكد أنه هول اللي نحن فوضناهم ما زالوا ملتزمين بما تم الاتفاق عليه وفق التفويض،
وبالتالي نعيد التفويض او نسحب هذا التفويض ونفوض اخرين، وبعدين الدنيا عم تتغير وبالتالي بدنا نشوف شو عم بيصير. فاذا هيدي اول مساله، موضوع المحاسبه. الموضوع الثاني هي جزء من العقد الاجتماعي، لانه مشاركه المواطنين في صنع السياسات هو جزء من العقد الاجتماعي. المشاركه، والمشاركه عمليا وحده من اهم ادواتها هي الانتخابات النيابية. فاذا دورية الانتخابات يعني التفكير بانه مش عجبني القانون او عجبني القانون او هلا الظرف والى اخره باجل الانتخابات، هذه مساله مش لازم تكون تنطرح. سهله عنا لناخدها الا بظروف استثنائيه. نعم حرب؟ ان شاء الله ما يصير في حرب، يعني بتمنى انه ما يصير في حرب، ويمكن ما يصير في حرب. هلا المهم، فإذا هيدي موضوع الانتخابات الدورية هي وحدة من الحقوق الأساسية ووحدة من أعمدة المبادئ الأساسية لديمقراطية الانتخابات. طيب خليني أسألك، مش حيلا انتخابات، نحن بنحكي على ديمقراطية الانتخابات. أنا من الجمعية اللبنانية لديمقراطية الانتخابات. ماذا تعني ديمقراطية؟ ديمقراطية الانتخابات تعني العدالة أولا، يعني العدالة بين كل المواطنين، كل الناخبين لازم يكونوا التعاطي معهم بعدالة، كلهم بيتمثلوا بطريقة متساوية، العدالة والمساواة، وكلهم بالآخر بيشاركوا بالانتخابات بشكل متساوي، والحرية، وبالتالي حرية التعبير. أنا أختار من أريد بدون ما يكون في علي تأثير. لذلك سرية الاقتراع وحدة من أهم مبادئ الانتخابات، لأنه هذه تضمن حرية الناخب، ضميره هو اللي بيخليه يساوي. والشفافية يعني كمان، لأنه انعدام الشفافية والتدخل بالتمويل أو بالضغط المادي وإلى آخره كله سوا هذا بيأثر على حرية الناخب. فإذا حرية الناخب والعدالة والمساواة هولي أعمدة في موضوع الديمقراطية. ونحن لما أدرج بند اقتراع غير المقيمين بال2009 بالقانون الذي أقر 2008 وتطبق بال2009 وقتها، كان في بند كان في فصل خاص عن اقتراع غير المقيمين. ونحن اعتبرنا بهداك الوقت انه هيدي وحدة من اهم البنود الاصلاحية التي دخلت على قانون الانتخاب اللبناني. بوقتها لم يطبق لانه كان بعده جديد، وكان يعني اتطبق بس انه ما كان شو اسمه. بس هيدا اجت وحدة من اهم التوصيات اللي عملتها لجنة بطرس وقتها، اللي تكلفت بال2006 انها تعمل اقتراح قانون. فإذا اقتراع غير المقيمين واحد من أهم البنود الإصلاحية، وعلينا أن نتمسك به. هلأ اقتراع غير المقيمين كمان لازم ينطبق عليه تماما ما ينطبق على الناخبين في لبنان. المقيم وغير المقيم لازم يكونوا متساويين، ولازم يكونوا يعاملوا بعدالة وبشفافية، وبالتالي يكون في عندهم حرية الاختيار. لذلك ما يجري الآن أنه نحن اخترعنا لهم، وأنا برأيي خطأ كان، يعني لتلافي هذا الخطأ بالانتخابات الماضية ب22 أجلوا تطبيقه، وبالتالي كان لازم خلال هذه الفترة أنه يصار إلى تصويب هذا الخطأ. لا، استمرينا فيه. ليش استمرينا فيه؟ ما هي وين المشكلة؟ المشكلة أنه كل واحد عمل حساباته، لأنه جاب لنا لا ما جاب لنا شيء. هولي حقهم ما بيجيبوا لنا، هولي عم بيمارسوا حقهم، هولي مواطنين لبنانيين. أنا ما بدي أعيد الكلام الكلاسيكي اللي بينقال إنه لما نحن بنعتمد على 7 مليار من الريميتنسز، يعني من تحويل المغتربين. طيب ما هولي اللي عم بيجوا كل الاقتصاديين واللي بيشتغلوا بالشأن المالي والشأن العام إلى آخره بيقولوا إنه لبنان بفضل تحويلات المغتربين. طيب هون تحويلات المغتربين، الناس اللي برا عم بيحولوا مصرياتهم لهون، لما يجوا يكون في عندهم حق الاختيار والمشاركة بالانتخابات بنقول لهم لا، انتم ما لكم حق تشاركوا بالانتخابات، لازم عندكم انتم مفصولين عن المجتمع اللبناني. لا، هن منهم مفصولين عن المجتمع اللبناني، هن جزء أساسي من أموالهم من تعبهم عم ينفق بلبنان، وبالتالي لهم حق يكونوا عم بيحاسبوا من ينفق هذه الأموال. بس إنه ما عم بيقولوا له ما تشاركوا، عم بيقولوا لهم عم بيقولوا لهم تعوا انتخبوا. فإذا اللي صار إنه كل واحد عمل حسابه. إنه أنا لأنه يعني تبين بالنهاية إنه معظم الغير المقيمين، خاصة هولي يعني القسم الأكبر منهم، هاجر أو غادر من بعد الأحداث المأساوية، انفجار المرفأ والأزمة الاقتصادية وبالتالي هول كلهم راحوا
بتصور أو برؤية سياسية معينة حول البلد وفي مسؤولية. لذلك كان أداء بالانتخابات بال2022 واضح أنه هن يحبذون أنه يصير في تغيير حقيقي بالبلد. مشان هيك هن الفوت أغلبية الأصوات اللي عطيوها لصالح التغيير، وبالتالي لصالح المعارضة. هيدا مش عجبهم لأهل السلطة، لأنه هن متمسكين بالسلطة، هن معتبرين أنه الانهيارات اللي صارت بالبلد هن مش مسؤولين عنها، وبالتالي هن بدهم يضلوا مستمرين بهذا لحتى ينمح البلد ويبطل موجود بلد. لا، بالآخر إذا قلنا أنه المحاسبة هي وحدة من أهم مبادئ ديمقراطية الانتخابات، وبالتالي لازم تصير الانتخابات بغض النظر عن بالآخر البريدكشن، يعني ماذا أتوقع من نتائج، وبالتالي بحاول أتفادى هذه النتائج. لذلك أحول دون أو بحط القانون يلي بيصلح. مثل ما كان لبنان على فكرة دايما تاريخيا نعمل قانون انتخاب قبل الانتخابات، ومنفصل الدوائر حسب قياس السلطة السياسية بما يضمن استمراريتها أو بما يضمن استمرارية هيمنتها على القرار السياسي. الآن نحن بهذا الصدد. شيء معيب للصراحة، خليني كمان أقول هون شغلي، شيء معيب أن يكون رئيس مجلس النواب هو حصرا من يقرر جدول أعمال الهيئة العامة، هيدي بحطها وهيدي ما بحطها. ويا خي مجلس النواب هيئة منتخبة، 128 نائب انتخبون الشعب، هول يمثلون الشعب، وهول مسؤولين ومسائلين أمام الناس اللي انتخبوهم، وبالتالي هن أسياد أنفسهم. عندما مجموعة من النواب تتقدم بقانون أو باقتراح قانون أو بتعديل قانون أو بأي شيء على مجلس النواب، على رئاسة مجلس النواب أن تحترم خيار هولي، وبالتالي أن تعرضوا على الهيئة العامة وخلي الهيئة العامة هي تقرر. بيعملوا صفقات، بيتفقوا بين بعضهم، يستفلوا، بتكون الهيئة العامة قررت، بس مش حدا شخص متفرد بالسلطة هو بيقرر ما يصلح أن يناقش في مجلس النواب وما لا يصلح أن يناقش. هلأ ليش مثلا في إصرار أنه هذا البند ما بدنا نناقشه؟ ليه؟ شو السبب؟ علما أنه كان معنا وقت، يعني بلش الحكي يصير بالموضوع بآب، يعني قبل فترة طويلة قبل ما تصير الانتخابات، يعني كان في عنا إمكانية أنه يتناقش بهدوء، وأنه يتقرر إذا كان في ضرورة للتعديلات، وأنه هاي التعديلات تطبق، وأنه نوصل على انتخابات يكون في عندي مجريات. هلا عم بماطل لحتى نوصل على محل يقول ما بقى فينا ولا فينا. أنا برأيي مهما كان لازم تصير الانتخابات مهما كان. طيب ست رشا الأمير بعدك معنا. أنا سؤالي، طبعا نحن عم نحكي عن موضوع اقتراع غير المقيمين، ولكن أيضا في ناس، في مجموعة من المقيمين عم بيشعروا كمان انه هن ما بيقدروا يقترعوا براحتهم ورا طبعا العازل يلي عم بيحكي عنه الأستاذ زياد عبد الصمد. هل حضرتك بتشعري انه كل الجنوبيين اللي بيقدروا يقترعوا بالأماكن المحددة لهم هيك خلف العازل بكل حرية؟ مش بس الجنوبيين، صح. انه انا من ساحل المتن الجنوبي واهل بعلبك، انه كيف يعني انا بقدر الشيء اللي عم بيقوله الاستاذ زياد، انه كلام نظري مهم، بس نحن لا نعيش في مدينه فاضله. يعني متى يقول لي مره واحده انت كانت هالانتخابات، حتى لو انسان انتخب وقدر يطلع نايب بهالبلد، قدر يسائل هالنائب، انه ما فيك تسائلهم. هول النواب اغلبهم، يعني ما بدي اعمم، التعميم دائما منه شيء مفيد، انه مين النايب اللي دافع عن المواطن حتى لو من غير طائفه او من غير منطقه، انه يعطيني اسماء نايبين او ثلاثه قدروا ياثروا على سير الامور في مجلس وزراء مفاتيحه انه بيد شخص متسلط. يعني كيف انتخابات في دار حرب؟ نحن بدار حرب واخضاع، انه طول الوقت نحن كناس ساكنين بهالبلد عم نخضع لهالطوائف. انه كيف السبيل الواحد يترحرح بنظام انتخابي انه شوي بيوصل ناس احرار بين مزدوجات؟ فهذا سؤال كبير. يعني انا بصراحه مش رح صوت اذا بقي الوضع هيك، ولا بالجنوب ولا بالشمال، لانه انا صوتي ما رح يفيد شيء.
انه انا بدي سائلهم لهالناس حتى لو ما صوتت لهم، انه عندي مساءله كميه، عندي مساءله زياد، انه شو بده يفيد هالصوت؟ يعني بس انه نعمل انتخابات صوريه 99.99. ليش صوريه؟ انه انا يعني صار في تغيير بالانتخابات الماضيه، يعني اذا كل مره بنحط شويه تغيير يعني، واليوم في ظروف خليني اقول اكثر راحه ربما. اللي قادر يغير يتفضل، انا محل ما بدلي بصوتي ماني قادره اغير شيء طالما النظام هيك، نظام ضدي، نظام طائفي ضدي. انا قلي لي صوتي على محل تاني يمكن اقدر انتخب حدا بحبه وبقدره وبجله موجود حاليا بهالبرلمان بروح، بس حتى انتخب على القيد الطائفي المصادر ماني مستعده. يعني هيدي مواضيع ما عم تطرحوها، بنروح نتلهى بقصه المغتربين. انا بفتكر انه المغتربين اللي بيبعتوا مصرياتهم كمان بيبعتوا مصاري للفساد، مش كلهم يعني ملايكه، نحن مش بمدن فاضله، فلازم نكون واقعيين يعني نكون بطارين بكلامنا ونطلع من النظريات. منا ساكنين بمدينه فاضله، انا ساكنه بمنطقه ما فيها حريه، منطقه انه ناس يعني يؤمروا بينفذوا، انه انا ما لا اؤمر ولا انفذ، من هيك بقعد على جنب. بس هيدا شيء مفيد. هو شيء ست رشا بدي اقول لك انه صوتك بالانتخابات يمكن مش مؤثر، بس صوتك بشكل عام مؤثر جدا، ولازم نحافظ عليه ولازم تحميه ولازم تستمر فيه. هذا على القليل برأيي. ومعك حق بفكرة مهمة قلتيها، انه طبعا 60% من غير المقيمين صوتوا تغيير، وفي 40% صوتوا للقوى التقليدية، وقسم منهم من هذه القوى التقليدية هي وقوى تمعن في الفساد. صحيح، مع حق بالمطلق، بس هذا ما بيعني انه بالاخر انه بالاخر لازم احكم عليهم. هيدا خيارات، وحرية الاختيار وحدة من المبادئ الاساسية، بس انه بالاخر في 60% صوتوا تغيير. هيدي الشغله الثانية اللي معها حق فيها بالمطلق، واللي هو نحن ما يميز لبنان عن كل دول المحيطة. يعني بسوريا مثلا في دولة ناشئة بس لا عندها دستور ولا عندها مؤسسات ولا عندها مقومات، في أكثر من محل. يا خي بلبنان في عندنا دستور، يعني في عنا عقد اجتماعي متفقين عليه، وهذا الدستور نحن يعني من سنة 90 نعتمده. هذا الدستور يجب أن يطبق وأن يحترم وأن يعمل بموجبه. واحدة من البنود الأساسية بموضوع الدستور من وقتها كان لازم يكون صار في عندي أنا مجلس نيابي خارج القيد الطائفي، وبالتالي عدم تطبيق الدستور هيدا تمادي أيضا في انتهاك القانون والدستور، وبالتالي تمادي في انتهاك حقوق الإنسان، وتمادي في انتهاك المواطني وحق المواطنين. بس نحن وصلنا لحديثوني شو بنعمل؟ نستقيل أو بالآخر بدنا نفعل إرادتنا. أنا بتصور أنه بال2022 كانت الظروف أيضا صعبة ومعقدة، ولكن نجحنا بأنه نوصل على الندوة البرلمانية مش بس تغييريين ولكن أيضا قوى معارضة قدروا عملوا كتلة نيابية، وصلت رئيس جمهورية، وصلت رئيس حكومة، عملت أداء مختلف نوعيا. ما قدروا عملوا تغيير، لا يقاس التغيير بالسنوات، بس عملوا أداء مختلف نوعيا. كنا عم نسمع كلام بمجلس النواب، كنا عم نسمع كلام برات مجلس النواب، شفافية المداولات وإلى آخره، كلها كانت قضايا مهمة. هيدي شغلة تانية، بظروف استثنائية نحن أجلنا الانتخابات النيابية دورة كاملة. صحيح. ورجعنا بالآخر على قانون انتخابي منه كتير متوافق، وبالتالي تأجيل الانتخابات لا يعني أنه بالنهاية رح نوصل على محل رح نعمل انتخابات أفضل. أنا بتصور احترام الآليات الدستورية هو أفضل، وبنفس الوقت العمل من أجل أن تكون الانتخابات محطة أساسية للمحاسبة والتغيير، رغم إدراكي لكل الصعوبات اللي عم تحكي عنها الست رشا، وأنا موافق معها بجزئيا، بس مش موافق معها بالآخر بالاستنتاج النهائي. أنا بدي أشكرك ست رشا الأمير على مشاركتك معنا. أهلا وسهلا فيك، شرفتي. ونحن طبعا على موعد مع حلقة مفصلة وأكثر يعني مشاركة بنعملها عن هذا الموضوع، ربما إذا اقتربنا أكثر. أنا بدي أشكرك كتير الأستاذ زياد عبد الصمد، أهلا وسهلا فيك على حضورك. شكرا لكم مشاهدينا مستمعينا، نعطيكم موعد السبت المقبل.